السلام عليكم. تفضل اجلس يا دكتورة. من اللي عينك معنا هنا؟ دكتور شلبي ومعه أستاذ علي من الاتش ار. من الواضح من اوراقك انك ما عندك اي خبرة عملية بعد الامتياز. اشتغلت في مستشفى إبراهيم مالك. احنا بنتعامل بالاوراق هنا، والكلام ده ما مذكور في السي في حقك. والله يا دكتور اشتغلت في فترة الامتياز كتير، ممكن تختبرني في أي قسم يعجبك. للأسف المستشفى ما مكان للاختبار والتدريب، بس من الواضح انه تم تعيينك خلاص، وان شاء الله بكرة تستلمي في قسم السجلات الطبية. مكتب السجلات الطبية؟ لكن يا دكتور ده شغل بتاع ملفات وورق، يعني ما في أي خبرة، ما في أي مرضى، دفنة لأي زول عايز يتطور. العقد بتاعك موجود، وفي بند من بنود العقد يحق للطرف الأول اللي هم نحن نعينك في أي مكان على حسب احتياج المستشفى وعلى حسب خبراتك. المسألة بسيطة، إذا ما حابة تشتغلي أنا أتصل بدكتور علي في الموارد البشرية ويجي يحسم الموضوع. لا يا دكتور، ما في داعي، شكرا لك. تفضلي يا دكتورة، ما تنسى أوراقك.